مساء الخير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم طليت عليكم بروتين تحفيزي، روتين النشاط، ان شاء الله يعجبكم. الروتين تاع اليوم بديتو لكم من ال week-end كي جيت لداري، plutôt كنت في دارنا، وراح نبداو مع بعض سلسلة تنظيفات شهر رمضان المبارك كما قريتوه في العنوان. هذا الروتين معمر بالطاقة الإيجابية، فيه تنظيف، فيه مشتريات، معمر ب les astuces. ان شاء الله يعجبكم. ونقول لكم حبيباتي اذا استفدتوا برك لو كان بحاجة قليله من هذا الفيديو ديروا لي j'aime برك، يعني ما خسرتوا والو. الا parce que عييت بصح فيها مع وليدي يبكي وكامل. المهم قولوا لي خلينا من الطاقة السلبية اليوم، ولا الروتين تاع اليوم ان شاء الله يكون معمر بالطاقة الايجابية. نبداو وعلى بركة الله في الروتين تاعنا. هنا كنت لحقت مع الليل لداري، تعشيت في دارنا وجابني خويا ربي يخليه ان شاء الله. جبت معايا شوية قضيان، على بالكم كي يكون راجلي ماشي في الدار انا نتحمل المسؤولية، انا نجيب صوالح معايا، نقضي، نجيب كل شيء معايا قد ما نقدر. هنا جبت البيض كما كنتم تشوفوا، جبت les pâtes، المقارون، الطعام، جبت شوية قازوز لولادي. المهم c'est نجيب لهم حاجة اللي يحبوها. وراح نشارك معكم تاني مشتريات تاع les produits اللي نستعملهم في التنظيف، الحاجات اللي كما نقولوا nécessaires بلا ما تخسروا دراهمكم. هنا الحاجة اللي بديت بها اول حاجة كما راكم تشوفوا فيها راني نمسح، mais ما درتش تنظيف ولا مازال. هنا راني نحب نستف المواد الغذائية اللي شريتهم في النقا، même ما يعني كوزينتي ماهيش نقية بزاف بزاف في رمضان، mais دائما نمسح السليلات تاوعي. هنا جبت لهم هذاك الكاطو اللي يديروه برومو كامل، parce que في الايامات اللي يكون ندير في ال gros ménage تاع شهر رمضان ما نديرلهمش بزاف les gâteaux، les مسكوتشو وهذوك صوالح. صافي نعرف روحي عييت وانا نهضر. قلت لكم نشري صوالح اللي ينقصوا عليا مع قهوة العصر وكامل. هنا هاد السلة دايرة فيها كما نقولوا التبنات تاع ولادي، الشيبس، حلوة الترك، شوكولا وكامل. هنا شريت لوليدي هذاك ال jus يديه des fois ال goûter معاه des fois، المهم كل نهار وبركته. هنا وجدت لوليدي ال bébé الماء تاع الحليب تاعو، يعني الام والله غير تخدم شحال من خدمة. عبالكم ملي لحقت لداري وانا نجري وانا نجري وانا نجري، دوشي للدراري، وكلي ال bébé، رضعيه، لبسيلو، المهم ربي قدرنا ان شاء الله. هنا شريت لوليدي هاد la بلامين تاع بليدين، عجبتني مليحة. هنا تاني شريت النعناع المجفف، مداري نشريه ويبقى يترامى ويتغبر لي في البالكون كامل، شريته يابس وكامل. هنا شريت البنات الزعيتره يا مجففة، راهي تباع بالميزان، كي تحبوا ديروا les sauces tomates وكامل تلقاوها سهلة مهله عند لي بيع les épices تصيبوها. شريت قيس 10 mille، ولا تقدروا même ديروها في les pâtes تاع البيتزا، تجي واحد البنه هايلة. ان شاء الله كي نكملوا البنات تنظيفات قولوا لي نشارك معاكم هكذاك تحضيرات كيما ال mini pizza نحب نوجدهم à l'avance. المهم قولوا لي في les commentaires. هاد استفدت كامل المواد الغذائية، ودوكا درت les produits اللي نستعملهم كما نقولوا ال ménage نغسل بهم. هنا حبيت نوريكم هاد المنعم تاع الملابس لايف هايل، دايما نستعملو، استعملت كامل les modèles اللي فيه عجبني. هذا ال vert، ال bleu، فيه خمسة تاع الالوان. وامير هذا lave-sol نستعملو البنات باش نقي به الحيوط، يخرجهم ما شاء الله وريحته ريحه نقا. شريت تاني هذا توب جاي يخرج جديد، هذا ال goût تاع ما عجبنيش بزاف. شريت هذا المعطر الجو تاني هايل، يدير غير 18 mille، ريحته بزاف هايلة وتشد. انا عودت روحي بلي ما نزيدش نشري بزاف les produits باش نقي، يعني نقدروا نقوا بابسط الحاجات اللي عندنا، اومو، ايزيس، شوية جافيل وحنا نقينا. شريت قرعه تاع الخل، كنت جاية لداري و يعني كنت مبريسيه ما لقيتش هذاك الخل التنظيف، شريت هذا خل بيض وخلاص. شريت المساسك، شريت هذوك الحبيلات اللي نقي بهم هايلين، وراتهم لي ماما قدام supérette، يعني قدام دارنا هايلة. هذوك الحبيلات عجبوني. شريت هاد شيفونه باش نقي بها، هذيك الحبيله تاع مدينة عطاتها لي ماما كانت شرات ال ménage. قلت لكم وشرينا انا وماما هاد ال papier، كان خاصني في البلاكار شوية، شرينا rouleau كبير وتقاسمناه. في البلاكار تاعي تاع الكوزينة خصني شوية. باش نكمل الجهة هذيك. هنا شريت هذا البيدون، شوفوا البنات شحال شباب. هذا انا شريته باش ندير فيه الرغوه كما نقولوا، كي نكون نرغون في كاش حاجة في حيط ولا في، المهم مع ال ménage هذا وش يليق. هذا البيدون يدير غير 8000. وشريت طاسه، خصتني طاسه اكرمكم الله للتواليت، شريتهم في هاد la couleur. وشريت هاد البسينه اللي هايلة بزاف عجبتني، شتها تاني عند ماما، شتها même تبع برا تانيت. كيما انا وليدي، عندي وليدي الصغير على بالكم مازال bébé، طاشي حوايجو في الرقبة في les manches وكامل. كيما نقولوا البنات كيما تاع الزمان، هذيك اللوحة اللي كانوا يغسلوا فيها امهاتنا وجداتنا وكامل، هايلة دير غير 20000، تخرج لكم ما شاء الله. دايرتها في salle de bain، même ولادي الكبار، وليدي اللي يقرا كي هكا يوسخ حوايج ولا يطاشيهم حاشاكم les chaussettes، الملابس الداخلية تاعكم تاع ولادكم، même اللي عندها بنوتات هكا تحب تعلمهم يغسلوا ملابس داخلية تاعهم، توري لهم كيفاش يبداو يرغنوهم. هذا وين نوض، راني نطيب في القهوة دوكاتيك. ان شاء الله اليوم راح نبدا ان شاء الله سلسلة تنظيفات رمضان، وحبيت نشارك معكم، ديتها لكم الصبيحه كما على بالكم. لهنا اول حاجة هذا وين راح وليدي يقرا، انا صليت صلاتي توضيت كامل، ودوكاتيك راح نطيب القهوة تاعي. القهوة كحلة طلعت لي هاي ليك، دوكاتيك ندير فنجان قهوة والحليب ديالي راهو يطلع هاوليك. ولادي الاخرين مازالهم راقدين. دوكاتيك ان شاء الله البنات اول حاجة واش راح ندير، دوك نخرج تاني الزاوج parce que دائما ندخلو، ما نحبش نخليه برا البرد عليه. راني نهضر بالعقل parce que ولادي راهم راقدين. دوكاتيك ان شاء الله نبدا بهذا البلاكار. دائما في الكوزينة تاعي نبدا بالبلاكار هو الاول، هو و les éléments نقيهم نخملهم، ومن بعد نبدا étape par étape معاكم ان شاء الله باش ندير لكم تحفيز ولا وتتحفزوا نتوما ثاني تنوضوا تنقوا ديوركم. يعني بلاكار تاعي ما راهوش مخرب بزاف بزاف، mais نعاود ندير له مسحه خفيفة، يعني هذاك النقا يقعد تاع رمضان وحده. كيما هادوك les services تاع رمضان وكامل نطلعهم هنا، وهادو تاع كل يوم نحبطهم باش يجوني ساهلين في رمضان، شتو نجبدهم كل يوم. المهم قعدوا راكم معايا. ولا هنا بعد لي وجدت القهوة تاعي، حطيت واش كتب ربي كل مرة وش عندي وش يكون عندي. شربت هذيك القهوة à l'aise، قعدت راسي bien، ومن بعد تيك نط لهذاك الشغل ولا لهذاك ال ménage. حبيت ندير لكم البنات هذا الروتين، مع انه التصوير يدي من وقتي بزاف بزاف، يعني اللي مجربه التصوير هي اللي تعرف واش راني نهضر. شوفوا الحاجة اللي في عود تخدميها في ساعة تخدميها في زوج سوايع. اشعلي تليفون، صوري، حطي trépied وكامل، و des fois يعيطوا لك زيدي تعاودي ترجعي ديري الكاميرا. راني عاود رجعت لكم حبيباتي. bon لهنا بعد لي استقهويت وكملت، كانوا عندي شوية حوايج تاع وليدي درت لهم الصابون تاع les taches ملهي، وجيت قباله الكوزينة نبداو نتوكلوا على ربي. هنا اول حاجة واش درت هنا هاد البيدون الصغيور باش ندير فيه الرغوه. هاي ليك درت lavette جديدة. ولا هنا هاد الشيفونه اللي كنت شريتها مع المشتريات تاع التنظيف تاني، دوك نحي لها الكاغط تاعها ونديرها هنا. واول حاجة قمت بها دوزنت فطوري، يعني باش كي يجي وليدي يلقى فطور واجد، ماشي نبدا لاتي غير بال ménage ونخلي وليدي بلا فطور. هنا راح ندير العدس كما راكم تشوفوا، راني نقلي فيه هاوليك. انا راني نكمل في شغلي وماكلتي راهي على نار قليله، ما نجي نطيب ما نجي نكمل شغالاتي والشغل قسمه نشوف روحي عييت وكمان نحبس، ما يعني مازال الحال على رمضان. هنا اول حاجة البنات فرغت هذا الاول تاع l'étage. اول حاجة نسيت لازم نطلع الفوق، راهي مخربه، نخملها شوية شوية ونبداو. انا ما نحطش كامل بلاكار، نفرغو كامل ونقيه parce que عندي الماعن ويعيني. نبدا بالجهة بالجهة، même اذا وصلت لهنا شت روحي جاتني حاجة وليدي يبكي ما قدرتش نكمل نحبس العشية غدوه. المهم نخدم على حسب طاقتي. انا دوكاتيك نكمل نقي هنا وهنا ونرجع لكم parce que هنا ما نقدرش نحط البنات trépied وراكم معايا. وهنا البنات راني فتكم شوية في الخدمة، راني l'étage اللي نحبط لهم ماعن ونمسحهم كامل بهكا بشيفونه تاع الزجاج ونرجع. même هادو ماني نستف فيهم les assiettes، هادو بزاف ملاح. كاين هادو وكاين même هاد ال support تاع les bols تاع الشوربة، هادو تاع كل يوم دايرتهم انا، كل واحد من اللون هادوك تاع دراري دايرتهم كامل هنايا. هاد les supports هايلين، عندي فترة ملي شريتهم. وتاني تصبر ماما. ودوكاتيك راني مع التخمال، هذا راني نقيتو راني ستفيه، بقى لي غير هذا شدني شوية في الوقت parce que الفوق لقيت الحالة مخلطه بزاف. دوكا راني نستف كما راكم تشوفوا. هادو تاع رمضان يستعملهم بزاف، هادوك تاع ال four حطيتهم كامل على ليد les ramequins هادوك تاع ال four اللي يدخلوا لل four كامل. المهم راكم تشوفوا لهيك دوك نزيد نغلف بال papier، خصني ديك الخطرة وليدي راهو يبكي، راهو داير فيا حاله ما خلانيش كامل نكمل. هنا هادو تاع البلاستيك هما اللي نكرههم في التنظيم، les porte-manger هادوك. سمحوا لي البنات نروح نسكتو ونعاود نرجع لكم. دوكا البنات راح نوريكم البلاكار تاعي بعد اللي نقيتو، يعني ما صورتولكمش في نفس النهار كي نقيتو parce que كنت صح مشغولة، ووليدي واش دار فيا واش دار، شكون وليدها ولا ولادها كيما انا كي يكونوا نربي غير النوض يحكوني هذاك النشاط كامل ينوضوا هما يبقاو يبكوا. déjà وليدي راهو يسنن في الحقيقة، c'est pour ça راهو يبكي بزاف. bon بدينا بالبلاكار، يعني كنت نقيتو كامل البارح، هاوليك ما شاء الله راهو منظم. انا كي ننظم البلاكار تاعي ندير الحاجات اللي مستحقهم كامل على ليد. هنا درت les plateaux هذوك اللي جايين تاع الحطب وكامل، هنا تاع البلاستيك، هنا سليله درت فيها السنيوات تاع الحلوة تاع الحديد، ومنها تاع الزجاج والسيليكون، يعني كل حاجة راهي مبينة. هنا البنات هادو السليلات les rangements هادوما بزاف بزاف هايلين، ننصحكم بهم تشروهم، ينظموا لكم les placards كيما هادو. هذا يدير غير 30 mille، ديروا فيه هادوك les verrines الصغار اللي ديروا فيهم les sauces وكامل. هنا واش درت les services اللي نستعملهم في رمضان، يعني هاد العام ما شريتش، بالك نشري بالك ما نشريش، ما على باليش على حساب. المهم لا صبت كاش حاجة راني حبتها نشريها. لهنا هادوك les verrines تاع ال flan تاع كل يوم راني حاطتهم من لهنا، ولهنا راني دايرة les assiettes تاع كل يوم، هادوك تاع كل bol من لون وكل هذيك من لون. هنا راني دايرة هادوك les sets de table. المهم كل باطه واش راني دايرة فيها، ولتحت راني دايرة les produits اللي نقي بهم كامل. هذا البيدون كي نشري ان شاء الله السميد ولا الفارينه ندير فيه. وهاد الجهة كيما راكم تشوفوا هذيك البنات السلة هذيك ال rose بزاف عجبتني، شريتها غير 40,000 كبيرة، يعني راهي تبان في الفيديو صغيرة mais كبيرة. طميت فيها كامل les moules الطوابع تاع الحديد وتاع البلاستيك، هادو كلشي طميتو تماتيك. هنا في ال côté هذا واش درت هادو مطباسات تاع الجمعة اللي ناكلو فيهم، تاع اواني شوية فخاريه هكذايا، حطيتهم côté وحدهم هاملك. ولا هنا درت الاواني البلاستيكية، انا هادو اللي ما نحبهمش كيما نخملهم ما يعجبني الحال، على بالي كامل عندنا هذا المشكل. هنا هادوك الغلاقات تاعهم درتهم هكا. هنا عندي البنات هادوما، هذه المغرفه راني بنت فيها، هادو درت هادو المغارف والفراش تاع الضياف حطيتهم هنا وحدهم. ولتحت تاني الماعن اللي ما نستحقهمش بزاف هامليك. ان شاء الله برك يعجبكم التنظيم تاعي. دائما نقول نشري تلايق هذوك تاع البلاستيك نديرهم هنا يغطوا لي هاد الاخر، ما شريتش. ان شاء الله الا شريت نوري لكم ولا نخدمهم كيما دارتهم ماما. المهم دوكا تيك اليوم ان شاء الله البنات راني حندير حاجة واحدة اخرى. اليوم ان شاء الله راح نقي هاد les éléments، مانيش عارفه نحط لكم الفيديو واحد ولا نقسمو لكم على يومين. هنا البنات كيما انا البارح في الليل غسلت هادو، بديت نقص في هادو ما الورد، هادو ما les plantes نديكوري بهم، غسلتهم بالاوم وشمختهم. دوكاتيك واش ندير؟ الحاجة اللي نقيها نديرها في هذاك البلاكار، راهو نقي ومنظف وكامل. دوكاتيك نخمل كامل مهناتي ونبدا les éléments. نقصت شوية البارح، مازال برك هذا اللي فيه الماعن، ماشي الماعن، مواد غذائية. هنا من ال côté واحد اخر راني نلقم في القهوة parce que غير هي اللي دير لي، غير كيما قالت وحده غير نشم ريحتها ننشط. المهم هادوما دوك نديهم لل placard parce que ما حتى نقو ان شاء الله ونكملو ونجبدوهم ان شاء الله كما نقولوا نديكوريو بهم على النقا. على بالي هادو الروتينات التحفيزيه ينشطوكم يديروا لكم طاقة ايجابية، même نتوما تنوضوا تنقوا. يعني ça fait des années وانا نشارك معكم كل عام هادو التنظيفات. mais حبيباتي على بالكم رغم التعب ولا تاع التربية ولا غير هاد المرة التربية جاتني صعيبة، مانيش عارفه لا نسيت التربية. Pourtant وليدي الصغير ماهوش يعني كبير بزاف، عنده هذا وين قفل 4 سنين، mais هكذاك شغل والفت la liberté، ما كاش اللي يشدني وكامل. المهم ان شاء الله في ميزان حسناتنا. دوكا زي كنستف كامل هاد المهنات اللي راهم لهنا ومن بعد نكملو كيف كيف. ما نقدرش شوفوا، ما نقدرش نبدا التنظيف بلا هاد الفنجان. الله الله، درت قهوة ملقمه، درت لها شوية قرفه، المزهره نسيت ما درتش، دوك نجبد ندير لها قطعه، الصبر عليا. انا نموت على القهوة الملقمه، دوك ندير لها قطرات تاع المزهر. هي normalement نديرها لها كي تكون تغلي، mais انا واش عليه درتها من الفوق هكا. دوك هاتيك البنات راح نبداو التنظيفات تاعنا. واش قعدنا قلت لكم كل يوم واش نقو. دوك هاتيك راح ندير هذه الحالة هنايا. نبدا من الفوق bien sûr، نحبط كاع هذاك l'étage هنايا لتحت هنا فوق ال potager، ونبدا اللي نستحقها، اللي تتغسل، اللي تترمى، اللي كدا كدا. ومنا دوك درت lavette هنايا، ومعناتي تاع القهوة ما غسلتهمش هامليك باش ما يروحليش الوقت. وهنا الفطور شوفوا شاني دايرة، درت بطاطا زروديه وحبيبات تاع البيض هامليك. دوك ندير لهم شلاضه مغليه، ولادي يموتوا عليها. يعني من هيك ما خملت ما وسيت حتى حاجة. قلت لكم دوك نطلع في الكرسي ونبدا نجبد كامل البلارات اللي عندي. بسم الله. ولا هنا البنات بعد لي كملت هذيك الجهة تاع المواد الغذائية، بديت بالجهة. وانا ما رانيش كما نقولوا مبريسيا روحي، ولا كي نشوف وقت الفطور اللي نوجد فيه فطوري ولا نكون مشغولة نحبس، ولا نشوف روحي عييت لحقني وقت الظهر ندير la sieste. باش نقول لكم نشد la journée كامل وانا جبد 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 مع الكوزينة ومع الشقة وكامل، ومع الاخر يعني نطيح KO. يعني على بالكم انا la plupart du temps قاعدة وحدي مع ولادي، اذا مرضت ويعني فرصيت روحي ولادي ما كاش بها، c'est-à-dire لازم نعرف كيفاش نخدم شغلي، نعرف كيفاش نقسم وقتي وندير الحاجات اللي كيما نقولوا كل حاجة في وقتها. يعني si نكون ذكية في الشغل تاعي. هنا تاني تنقيت هاد الجهة اللي دايرة فيها كامل دوزان تاع لاتاي، هادو الصوالح transparents كامل ستفتهم، مسحت كلش الغبرة. يعني على بالكم التنظيف تاع رمضان وحده، تجبدي كاع الركاين، تجبدي كلش، تجبدي الكوانات، تجبدي حاجة ما لازم كل حاجة تدوشه. هنا تاني البنات رجعت قلت لكم لهادوك les boîtes تاع المواد الغذائية. هنا تقلب لي برك الفيديو، normalement مسحت هادو ما قبل، معليش رغونتهم كامل. على بالي راكم تشوفوا في البلارات كل وحده من لون، وحده تاع الحميصه، وحده تاع la moutarde، وحده تاع العسل الحر. mais لازم هكا، على بالي كامل عندكم هادو les boîtes. وكاين اللي ما تحبش، كاين اللي تقولك نشري. انا نحب les boîtes هادوما parce que يرفدوا لي بزاف حاجات. انا عندي بزاف هادوما الاعشاب، كيما نقولوا القشور تاع الرمان، الزعتر، هذاك واش يعيطولو ال romarin، يا ربي وش اكليل الجبل. عندي بزاف بزاف حاجات. هذيك ال tisane اللي تهدي الاعصاب. انا الحاجة اللي مهمة عندي هي les boîtes ولا البلارات تاعي يكونوا نقيين، ماشي البلارات تكون الله الله وتمسيها تلقيها معمره بالسبك. قادرة نشري، قادرة نبدلهم كامل، mais نقول انا des fois كي نشري لي راجلي ديبس التمر ولا العسل الحر نغسلهم ولا la moutarde ونحط فيهم، نديرهم في سليله ما يديرونجيونيش كامل. ومن بعد وليت لهادوك البلارات تاني تفرغت وش كالي درتهم في ليانات كيما الروز كيما السكر، وغسلت كامل هادوك البلارات كامل جازو على يدي. من الاول كنت مش حنغسلهم، ومن بعد قلت لا لا باش نحس روحي bien نقيت وكامل، عاود غسلتهم رغونتهم شللتهم خليتهم قطروا في السلة bien، ومن بعد فرجت لهم هذيك اللي نقطر فيها الماء نشفوا ما شاء الله. والزجاج ما تخلوهش ينشف بزاف بزاف، غير ينشفوا شوية مسحوهم بهذيك الشيفونه تاع الزجاج يخرجوا يبريو. هنا راني نشارك معكم في كلش بالتفصيل. على بالي la vidéo تاع اليوم تجي شوية طويلة بزاف بزاف بلي تتقلقوا، معليش ولي تقلقت تقدر bien sûr تحبس la vidéo، mais انا درتها على جالكم طويلة وما حبيتش انا هاد الشغل ولا هاد ال ménage درتو في شحال من نهار صراحة، ماشي نهار ولا كملت كلش، mais انا حبيت ندير لكم في روتين واحد باش المرة الجاية نبداو حاجة واحدة اخرى، ماشي نقعدوا سمانه complet وحنا مع les éléments خطره هادي خطره هادي. هنا البنات راكم تشوفوا كلش راهو واضح قدامكم، وقولوا لي نتوما وين راكم لاحقين، بديتوا ولا مازال، وانا نحترم كامل ارائكم. كاين اللي تقول لك نبدا شهر à l'avance، كاين اللي تقول لك نبدا 20 يوم، كاين اللي تقول لك حتى السمانه الاخرى، ونتعلموا نحترموا اراء بعضنا، خاطر كل وحده ورايها، كل وحده ودارها ودير فيها واش تحب. هنا تاني تدرت النهار لتحت ال potager، هذوك المواد الغذائية تاني ستفتهم، هذوك القجور اللي فيهم الطراشن، المغارف وكامل ستفت كل شيء نقيته، يعني كيما نقولوا الشغل المليح يطول. ودوكاتيك حبيت نروح معكم للركن تاع المشتريات، مع انه مشترياتي جد جد بسيطة. انا دايما نقول لكم نشري الحاجة اللي تخصني، ماشي من الجوغ هذاك اللي نروح لل marché ونبدا جبد الدراهم وخسر وبعد ما نستعملش هذوك الماعن. هنا شريت هاد السنيوه كانت عجبتني بزاف بزاف، جاية في ال doré و le prix تاعها دير 120,000. هكذا في رمضان دايما ما عنديش هكا سنيوه صغيرة، عندي تاع الضياف كبار بزاف. انا حبيت غير هكا ندير فيها بقراش تاع لاتاي، 3 فناجل ولا 4 تاع الفناجل تاع لاتاي ولا jus ولا تحلية. وهنا نوريكم في هذاك البقراج اللي يجي معاها، يجي معاه هذا شريته عنده واحد العام ولا على بالكم شايفينه. هادو البنات شحال زادوا في les prix، انا شراه لي راجلي غير 450 واقيل، لحقوا واحد الوقت ل 700,000 كي غلاو الماعن. المهم هنا شريت هاد les cuillères عجبوني تاع التحليات. انا دوكاتيك درتهم اليوميا تاع القهوة وكامل، كنت حنخبيهم ومن بعد قلت خليني ياك يديروا غير 40,000 ولا 45,000. وليدي عجبو قال لي ماما متخبيهم شحال ناكلوا بيهم، قلت له معليش ماما. هنا شريت هاد البنات اللي نسقي بها الجواز، عجبتني بزاف، هايلة دير 35,000، تقدروا تسقوا بها الجواز حتى ما تقدروا ترفدوا بها les soupes، هايلة. شريتها تاني في ال doré باش نحطها هكا في رمضان ان شاء الله. شريت هاد les cuillères جايين تاع en bois، هادو شريتهم على جل العسل الحر، يقول لك ماشي مليح ترفديه بالمغرف تاع الحديد. هنا هادو les cuillères تاني تاع les épices، كنت شريت 3، هادوك البنات تاع les épices يديروا 15,000 ل3. شريت هادوما تاع الزبدة والفرماج وكامل باش ندير في الخبز، هادو هايلين يديروا 7,000 الواحد، شريت 2 برك. وعجبوني هاد les assiettes هادوما تاع مكسرات، ديروا فيهم معاجن، تقدروا même ديروا فيهم هكا تمر، ديروا فيهم واش تحبوا bien sûr. للواحد يدير 12,000، جايين la couleur تاعهم في ال miel، عباكم هاد la couleur هي دايرة حاله هاد العام. وعجبوني البنات هادو les assiettes جايين شغل plat، شريتهم لل service هذاك تاع الطعام تاعي تاع الطين باش نحط فيهم الدجاج ولا اللحم كي ندير المرقه وكامل. ولهنا تاني تكون جبت معايا المنظمات اللي كتخيطتهم لي ماما كملتهم لي باش ننظم فيهم ملابس داخلية تاع وليداتي. هنا كما راكم تشوفون بعد نوري لكم كيفاش نظمت فيهم وكامل. هنا البنات باش نقول لكم اذا خصني كاش حاجة، على بالي خصني شحال من حاجة هكا كيسان تاع غازوز وكامل، نزيد نشري مشتريات اذا كتب ربي bien sûr، ونزيد نشاركهم معاكم. كنت قادرة نطم لكم كامل المشتريات في نهار واحد، mais قلت معليش نوري لكم وزدت، والحاجة اللي نشريها راني معاكم دائما في الروتينات نزيد نوريها لكم. نقول لكم حبيباتي ان شاء الله يعجبكم هذا الروتين. هنا وريت لكم هذوك الفناجل مع البقراج والسنيوه كيفاش يجوا، هايلة صغيرة هكذا كيما نقولوا تاع السهرة تاع رمضان ما شاء الله. قلت لكم دير غير 120,000 والصنع تاعها تركي بزاف هايلة. وهاد النوع من السنيوات ماشي تدخلوهم في المياهي ويقعدوا هكاك معمرين بالماء، اكيد راح يتصددوا. انا نمسحهم غير هكا من الفوق ونمسحهم بشيفونه تاع الزجاج. وهذه هي، نقول لكم حبيباتي نحبكم ومع السلامة.